صوتك من بكري عيطت لك ما سمعتنيش. ها في تقسم من النهار ايامات كحلة تستنى فيك. شوف يديك وتتفهمني. يا ربي بسم الله، يا ربي بسم الله، استغفر الله يا ربي، استغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. غالي اجيب حذايا بعد حركة بعضنا نقراو بلا يجي باسم نتاعك. اه با با يا صاحبي اقسم بالله غريبة، راهي والله غريبة. اول مرة نحلم حلمة كي هكا. تخيل روحك تحلم تحكي مع روحك في غابة ونار ودم. والله اني فاهم شيء. يدي قمت موجوع في طنبك الليل بالسيف ما رجع على النوم. وحطيت شوية قرآن ورقدت. كان بعد ساعة زادا غمضت عيني قعدت نستنى في النوم شي يجي. فهمتك. الحقيقة ما نفهمش فيهم برشا الأمور هذيا، mais ما نتصورش حكاية من السماء كي هبطت عليك، فهمتني؟ حتى نكلم خويا الكبير، أنا ماك تعرفه يفهم في الأمور هذيا، حتى نقول لك شنو يقول لي، فهمتني؟ كلموا شوفوا والله ما نعرف شنو صار. حاسيلو هاني مشي ناخذ دخاني خاطر اخر واحد كيفته بكر شوية قبل وانا كان فيك. حل الفيفا على روحك تحت بركة اللي جاية ناخذ دخان نجي. باهي باهي، من غير لا تبطل. محمد وينك؟ ليه اسمعني، شنو نسألك على موضوع توا حكاهولي أحمد. قال لي حلم حلمة bizarre، يشوف في روحه ويحكي مع روحه في المراية ودموميت ونار. شنية الحكاية هذي؟ باهي لحظة نعاود نكلمك. لازم ندخل هذاك بلاصتو. أموري يا خويا. مدك. علي نص ساعة ودقيقة. اسمعني يا اخي، علي غاديك وصل لك classe توا. لا هي كيما حداها ما قلت ما لقيتوش في ال classe هو. باي نمشي. باي باي، هاني جاي هاني جاي هاني جاي هاني جاي. اسمعني، ما ريتش خي اليوم علي بالله؟ ولا ما نعرف يدي déjà نهار كامل حتى هو خوه الكبير يسألوا عليه. تيش اسمه خوه الكبير محمد مكتار. ضربوني هكا على التليفون وكل متحايلين. الصباح ما روحش، ما فماش ريحته. اما مش قال جاي بحذاك الصباح. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. ايدي يا صاحبي، فاش قاعد تحكي؟ تو برك كنت نقرا معاك étude، شبيك لاباس؟ ما عجبكش زاد؟ يا صاحبي اخي نسي روحك، بدينا نقراو الناس الكل مع بعضنا، ومن بعد كي ضربت نص النهار وقفت وحدك في تركينة. انا عيطولك وبعثنا تقول ماكش موجود، تمتم في كلام غريب بلا ما حتى البنات خافوا منك. عيطت قدام مرة وانت كانك ماكش تسمع فيا ولا كيفاه. بعد قمت باش نمشي لك يا اخي، عطيتني بالظهر ودزيتني. مع ماضي ساعة بالضبط رجعت قعدت على روحك تفلك وتضحك عبارة ما صار شيء. برجولية فاهمني ما فهمتش. يا صاحبي اخي نسي روحك، بدينا نقراو الناس الكل مع بعضنا، ومن بعد كي ضربت نص النهار وقفت وحدك في تركينة. تمتم في كلام غريب بلا ما حتى البنات خافوا منك. عيطت قدام مرة وانت كانك ماكش تسمع فيا ولا كيفاه. بعد قمت باش نمشي لك يا اخي، عطيتني بالظهر ودزيت. مع ماضي ساعة بالضبط رجعت قعدت على روحك. احمد، عيش ولدي، ياخذ لنا زوز باكيت الفطور. اه جاك. محمد والله من اللي مشي عليه، اقسم بالله نعرف هو وينه، ورس ميمتي الغالية والله نحب نعرف هو وينه، والله لا عملت له شيء، والله العظيم لا عملت له شيء، والله العظيم ما عملت له شيء. تعرف شنو المشكلة؟ غزور اللي انت صادق وانا ما نجمش نصدق. بالله علي ما روحش للدار وانا ندور وراك من بلاصة لبلاصه، نشوف فيك مع شكون تعيش. ساعات اللي تحكي وحدك، ساعات تمشي تلقى القهوة، مع نص النهار ودقيقة تولي عبد اخر. ما فهمتش علاش حط 5 ولا 6 العنوان في تليفونك. ملبوس انت، ها؟ ملبوس ولا؟ تتكلم. لا نعرف والله، لا نعرف والله العظيم، لا نعرف والله العظيم لا نعرف. علي كان حاسبك اخوه، يضحك معك ويلعب، يحكي لك في اسرار وما يخبي عليك شيء، يحاسبك اخوه اكثر من اللي حاسبني انا اخوه. ومن بعد غبر ما نعرف عليه حتى خبر في نفس الساعة هذيك. هذه عرفتها؟ نحبوا نعرف وين، فوق الارض، تحت الارض، ميت، حي، فهمت؟ اما انا مش نعيش فيها الساعة هذيا، راهي قاعدة تفسخ من عندي. امورك بابا نحن نعيشوا فيها، مش وين لو خاينا، فاهم؟ نحبوا نعرف وينه، تعيش فيها ماكش تعيش فيها، امورك وينه. برسمك اذا في حاجة راني والله ما اخترتيها، شو برسمك عليها هكا توا بالله سيبني. وعلي اختار حاجة عليه مشي عمره هكاك ما نعرفوش عليه حتى وين، طفل صغير وين. لا برسمك عاود عاود لي خليها شريفه ما برسمك. بسم الله الرحمن الرحيم. برسمك اذا في حاجة تخليني نشوف، ما نحبش نشوف، ما نحبش نشوف، ما نحبش نشوف. تحب تشوف؟